بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد عليه الصلاة والسلام. ان شاء الله تكونوا لاباس. الاشياء هذه راح ندير لكم dessert مداير حالة في قنوات التواصل الاجتماعي. قبل ما نبداو نصلي ونسلموا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. بسم الله، نبداو على بركة الله. اول حاجة نبداوها حبيباتي البيض. عندنا ثلاث بيضات، نبداو نخدمو ونهضروا، راكم تعرفوا حبيباتي. ها نبداو بسم الله. عندنا ثلاث بيضات كما قلنا. نديرو قرصة ملح، ملح نديرو شوية برك هكا. عندنا السكر كاس غير صبع سكر، اللي ما يشتيش الحلوة ينقص. درك حبيباتي راح نستخدمو، راح ندير بال bras mixeur. عندي لهنا ال bras mixeur نخدم به. راكم تشوفوا حبيباتي لازم يطلع مليح البيض نتاعنا مع السكر، باش ها هو كيفاه يطلع البيض تاعنا مع السكر. نزيدو كاس غير صبع زيت هكا حبيباتي. شوفوا الزيت تاعنا ثاني، ونبداو نخفقو ثاني بال mixeur. نزيدو الحليب تاني. الحليب تاعي سخنتو البنات، سخون سخون مليح. شوفوا ديروا بلا عقل برك وميكسيو باش ما يطيب لكمش البيض تاعكم. شوفوا كيفاه يجي حبيباتي. دوك راح نستغناو عن ال mixeur تاعنا، نضيفو درك زوج ملاعق تاع كاكاو يكونوا كبار بني. لازم تصفيوه باش ما يدير لكمش ما يتبرككش. دوك نبداو نديرو الفرينة نتاعنا، ندير بالملعقه. درت 3 ملاعق هنا، نزيد نلوح لهم باكية خميره تاع الحلويات. ونبدا نخلط. هكا شوفوا كيفاه تجي، ما هي ثقيلة بزاف ما هي خفيفة، مليحة برك. ها هو كي ال moule تاعنا، ها هو كي دهنتو بالزيت ودرت له الفارينه باش من بعد كي تقلبوا الكيكه تاعكم تجي هابطة. نفرغوا درك في ال moule تاعنا. نمشيو مليح الكيكه تاعنا هنا في ال moule. déjà نكونوا من قبل مسخنين ال four تاعنا على درجه حرارة 180 درجه، يطيب جوية نص ساعة باش يطيبنا من تحت ومن فوق. ان شاء الله كي يطيب نتلاقاو ان شاء الله من بعد كيفاه نديرو ال dessert تاعنا. ها هي كي الكيكه تاعنا بعد ما وجدت، دوك راح نحيوها بجيه ونجيبو كيفاه نديرو ال dessert تاعنا. حبيباتي عندي لهنا مقلة، جبت المقله نتاعي اللي موالفه نخدم بها. عندنا السكر، عندي كاس غير صبع، نلوحوه ونديه نحطو فوق النار باش يتكرمل لي. ها هو كي حبيباتي السكر تاعنا اللي لحناه في المقله تاعي باش يتكرمل. ما تحركوش حتى تشوفوا منا بدا يذوب، ونحركو بالملعقه الخشبية، ومن بعد نلوحوه في ال moule تاعنا اللي درنا فيه الكيكه قبيلت. ها هو كي السكر تاعي حبيباتي كيفاه بدا يذوب منا، بدا يتكرمل لي. ها هو كي بدا يتكرمل يدير لون. ها شوفوا حبيباتي كيفاه بدا يتكرمل. ها هو كيفاه تكرملنا دروك السكر تاعنا، نديه ونروح نحطو في ال moule تاعي اللي درت فيها الكيكه. ها هو كي ال moule تاعنا نحكمو نفرغو فيه الكراميل تاعنا. هكذا. حبيباتي، ديروا الكراميل تاعنا، مشيو هاك. دركا حبيباتي راح نديروا ال flan تاعنا. عندنا نص لتر حليب، ندير نص لتر حليب، ندير الكاسخول تاعي نديرو فيه نص لتر حليب. عندي نص لتر حليب، عندي ال flan caramel نكت ال vanille. نفرغوا ال sachet تاعنا. نديرو ملعقة تاع نشا، ملعقة نشا، ها هياك. ديروها bombée باش من بعد يجيكم خاثر وحاكم روحو ال flan تاعكم. ونبداو نحركو بنفس الملعقه اللي درت بها الكراميل، نحرك بها ال flan تاعي. نديو دوك نحطوه فوق النار يطيب ونوليو. كي حبيباتي ال flan تاعي وجدتو مع وجدتو، نجيبو ال moule تاعنا نحطوه في ال moule تاعنا. ونجيبو الكيكه تاعنا اللي درناها حبيباتي، نحطوها على ال flan نتاعنا ونضغطوا عليها. حطوا عليها حبيباتي حاجة ثقيلة، حطوا عليها حاجة ثقيلة هكا، ونخليوها هكا حتى يبرد شوية ال flan تاعنا وتحكم روحها. شوفوا حبيباتي، حطوا عليها حاجة ثقيلة. انا حطيت عليها قبصيه، هذه الصحن هذا الصغير، نحطوها في الثلاجة حتى تتماسك مليح. من بعد خلاص نتلاقاو ان شاء الله كي نحيوها من الثلاجة. ها هي كي التحلية تاعنا حبيباتي نهار اليوم. جيبوا الموس وحركوا منا هكا على الحاشية نتاع ال moule تاعنا هكا هكذا حبيباتي. ديروا حتى هنايا هكا في النص. هكا نجيبو الصحن تاعنا اللي راح نحطو فيه التحلية تاعنا، نحطوه هكا ونقلبوها، احكموا من التحت الصحن تاعكم وقلبوها. هاي التحلية تاعنا كيف جات نهار اليوم حبيباتي، جات رايعه. نزينوها، نزينها ونولي لكم ان شاء الله بعد التزيين. ها هي كي حبيباتي التحلية تاعنا بعد ما زينتها، نقصها درك قدامكم تشوفوها. شوفوا حبيباتي، ها شوفوا كيف جات حبيباتي. شوفوا تاعنا من زوج طبقات. ها هي كي الكيكه تاعنا حبيباتي، شربتها انا، درت لها الحليب، شربتها بالحليب، وانتم بغيتو تشربوها ما بغيتوش. هاي الطبقة تاعنا تاع ال flan كيفاه جات ما شاء الله. ان شاء الله تنال اعجابكم. ما تنساوش حبيباتي ب like وتشتركوا معايا في القناة، وبارك الله فيكم ومع السلامة.